عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير، وترحبوا بالناس اللي تحقوا بالقناه جداد، وتنشكركم على الدعم واللي لايك. بالنسبه لكانتي ديال دوما ان شاء الله لو 11 2021 خوتي، راه حطينا اليوم هذا البروغرام هذا البلدي، هو باش بغينا نخدموا اليوم ان شاء الله، ودايرين البروغرام ديالنا. وقبل ما ندوزو للبرونوستيك اخوتي، ندوزو بالنسبه للدراري اللي معنا في الجروب، وبالنسبه للدراري الاخوه اللي في اليوتيوب اللي بغى يلعب من التليفون، راه الطريقه راه كاينه، هي هادي اخوتي. وهاد لاجوندا راه كاينه في القهاوي، راه تتعطى بالمجان اخوتي، وراه فيها هذا دليل العاب سباقات الخيل. كيف تشوفوا معايا، اللي بغى يلعب من التليفون راه تيتصل بهاد النمره هادي، الو جو 05 37 27 12 12، و تيتبع اخوتي التعليمات، وخصو يكون عندك الكونط باش داكشي اللي ربحتي تيدوزوه ليك وتيقطعوك النيت اون ميم طون من الكونط ديالك، داكشي اللي لعبتي. واللي بغا راه كيما قلت لكم، راه النمره هي هذيك، راه محطوطه هي هادي اخوتي النمره ديالهم، اللي بغا يعيط، اللي بغا يستافد من هادي ها هي. بالنسبه للبرونوستيك ديال دوما ان شاء الله، برونوستيك اخوتي كيف شفنا راه عندنا كورسه ديال الاطلي، وهاد الكورسه هادي اخوتي راه 2700 متر، 67 الف يورو، 6 بارطون. كيما قلت لكم اخوتي 6 بارطون، سمحوا لي على التصوير. عندنا لو نيميرو 1 ليو ابريفارد، لو 2 إريك رافان، لو 3 فرانك نيفارد، لو 4 دافيد توما، جوليور ميني، لو نيميرو 5 باريا، لو 6 مارتينيز، لو 7 لو بورجوا، لو 8. وعندنا دروكس اخوتي راه راكب على لو 9، بوبو على لو 10، غولبا على لو 11، لو كنو على لو 12، لو بلي على لو 13، دريوكس على لو 14، سنيت على لو 15، اولامي على لو 16. و الكورسة فيها 16 بارطون. و هاد جوج العواد اخوتي هما الاولين، هما متنساوهمش، لو 9 و 14، هما نحطوهم هنا 9 14. هاد العواد اخوتي راه غدا يقدروا يجيو في الكانتي، ولا يقدر يجي فيهم واحد، ويقدروا يجيو بجوجهم في الكانتي اخوتي. وراه هذا تيبقى ايكال على لو 14، لو 9 راه ايكال على لو 14 اخوتي، يقدروا يجيو بجوج. بالنسبه للعواد اخوتي راه كلهم مديفيرين، لي ما مديفيريش هو لو نيميرو 4 فيميل 7 طون، وعندنا لو 11 فيميل 11 طون، وعندنا هادو هما العواد اللي عندنا اخوتي ما مديفيرينش. بالنسبه للعواد اللي مديفيرين لي 4، لو 1 لو 3 لو 5 لو 6 لو 10 لو 12 و لو 13 14 15 16. هادو راه مديفيرين لي 4. لو 2 مديفيري لي بوستيريور، لو 9 مديفيري لي بوستيريور، و لو 7 راه مديفيري لي زانتيريور. و البرونوستيك اخوتي ديال العوادة ديال الكورسات اللي جاريين، راه دايرين المسافة ديال 2100، 2850، 2700. كاين اللي مديرش ل 2700 ودير 2850، ولا دير المسافة ديال 2100 في كرون بيست في الفانسن. هاد العوادة بالنسبة للبرونوستيك اللي عندنا، لو ان خوتي راه داير تروازيام ب 44000 يورو، دقيقة 14 4 كان مديفيري لي كات في الكانتي، غدا مديفيري و تيبقى لو ان مزيان. بالنسبة لو نيميرو 2 مديفيري لي بوستيريور، غدا جا تروازيام في الكورسة اللي دار في 2850، دقيقة 13 1 56 ألف يورو.
مديفيري لي كات في الكانتي و تيبقى لو دو. ها خوتي راه مزيان، واخا مديفيري بوستيريور راه غدا يقدر يكون معاهم في الكانتي. بالنسبة لو تروا خوتي، دير في تيران ماشي في كروم بيست بمسافة ديال 2640، مديفيري لي كات دقيقة 12 6 جا 5 بلاص. ودير في التيران 2000 ديال فانسن 2100، كان مديفيري يدير 80,000 أورو، داير 6 بلاص. ويبقى خوتي هاد لو تروا هذا 5 بلاص. بالنسبة لوكات خوتي، لوكات ديسكاليفا واحد الكورسة ب58,000 أورو، كان مديفيري لي بوستيريور غدا ما مديفيريش. وحدة راه جا فيها ما مديفيريش دقيقة 12/5 49,000 أورو، جا دوزيام. و تيبقى لوكات مزيان هو لو نيميرو 5، دير بروميير بلاص دقيقة 14 جوج، مديفيري لي كات في 2625، ودير 2100 دقيقة 13/7 بروميان، مديفيري لي كات. و تيبقى لو 5 راه مزيان اخوتي. بالنسبة لو نيميرو 6 ديسكاليفا كورسا، كان مديفيري لي كات 58,000 أورو بري ديالها في الكانتي. ووحدة أخرى راه جا فيها دوزيام في 2850 دقيقة 13. و تيبقى لو 6 راه مزيان الكرونو ديالو اخوتي. بالنسبة لو 7، لو 7 اخوتي راه داير دقيقة 14 واحد، مديفيري بوستيريور 56,000 أورو 2850 في كورسة عادية. ويبقى 5 لو 8 داير 10 بلاص 80,000 أورو، مديفيري لي زانتيريور دقيقة 11 6، مديفيري لي كات غدا مديفيري لي زانتيريور داير في 2100 في كورسة عادية، داير دقيقة 13 6. ويبقى لو 8 اخوتي راه مزيان. لو 9 دقيقة 13 8 4 بلاص، مديفيري لي بوستيريور 49,000 يورو في الكانتي. وكورسة ديسكاليفا فيها مديفيري لي كات. و تيبقى لو 9 مزيان. لو 10 65,000 يورو، كورسة دير فيها 4 بلاص، مديفيري لي كات دقيقة 13 كورسة عادية. ووحدة ديال الكانتي دير فيها 8 بلاص، مديفيري لي كات 49,000 يورو دقيقة 14 في 2700. تيبقى لو 10 مزيان. بالنسبة لو 11 2850 56,000 أورو في الكانتي، دير دقيقة 16/5 ما مديفيريش. وغدا ما مديفيريش يبقى 5. لو 12 تيبقى مزيان اخوتي، دير بروميان في 31,000 يورو دقيقة 13/4، مديفيري لي كات. ودير 2900 متر دقيقة 13/9 120,000 أورو، جي 5 بلاص. و تيبقى لو 12 اخوتي راه مزيان. لو 13 دير بروميان 49,000 يورو في الكانتي، ودير دقيقة 12/3، مديفيري لي كات. ودير تروازيام بلاص دقيقة 13، مديفيري لي كات 58,000 أورو، جي تروازيام. و تيبقى لو 13 مزيان. لو 14 دير 2100 دوزيام بلاص دقيقة 10/7، مديفيري لي كات 67,000 يورو وحدة في 2850 دقيقة 13/7، مديفيري بوستيريور 5 بلاص 49,000 يورو. و تيبقى ل 14 مزيان. لو 15 راه دير 6 بلاص دقيقة 13/4، مديفيري لي كات 67,000 يورو في الكانتي في المونتي. و ديسكاليفا فواحد الكورسة يبقى 5 بلاص. بالنسبة لو 16 اخوتي راه تيبقى مزيان اخوتي، لو نيميرو 16 راه تيبقى اخوتي مزيان. و العواد تيبانو ليا مزيانين غدا ان شاء الله، راه هما هادو. الله يسهل عليكم اخوتي جميعا. بالنسبة للدراري بغاو يدخلوا للجروب دو واتساب راه دايرين 200 درهم ثمن رمزي، مرحبا بهم، يخيدوا لنا النمرة في الكومونتير. ومرحبا بالجميع.